بتتعقد ليه في حياتك وبتحزن وتتأثر؟ لو كنت ناسي تذكر سيرة نبينا وفكر. اسمع كلامه تفال، بشر ولا تنفر، ويوحد الله في قلبك، قادر في عصرك ييسر. صلي على النبي وتبسم، ده النبي تبسم وتبسم، ده النبي تبسم. اللهم صل عليه، صل على النبي وتبسم. يلا وين الكف معنا؟ وين الكف؟ جميع الأولاد. ده النبي تبسم. اللهم صل عليه. ونصلي وادعي من قلبك، هيبعد الهم عنك. طول ما انت مؤمن بربك، حيكون عند حسن ظنك. ويقول يا رب أنا عبدك، يا الله راضي بقضاك وعدلك، يا الله اعقلها بس وتوكل، وخلي على الله آملك. وصلي صلي على النبي وتبسم، ده النبي تبسم وتبسم، ده النبي تبسم. اللهم صلي عليه. صلي على النبي وتبسم، ده النبي تبسم وتبسم، ده النبي تبسم. اللهم صلي عليه. جبت اليأس منين؟ قول لي إيمانك فين؟ كله بأمر الله، والعسر بين يسرين. جبت اليأس منين؟ قول لي إيمانك فين؟ كله بأمر الله، والعسر بين يسرين. صلي على النبي وتبسم، ده النبي تبسم وتبسم، ده النبي تبسم. اللهم صلي عليه. صلي على النبي وتبسم، ده النبي تبسم وتبسم، ده النبي تبسم. اللهم صل عليه.